الذي بعث في
صل عليه صلى الله عليه وسلم. برسول الله صلى الله عليه وسلم في جميع مناحي الحياة مع احتفاظه صلى الله عليه وسلم، فهو منا وأرسله الله تبارك وتعالى
ينام ويسقط ويصوم ويفطر. وقال وعلمنا وعلم أصحابه وعلمنا أن هذه هي سنته، الاعتدال والوسطية. وقال من رغب عن سنتي فليس مني. صلى الله عليه وسلم. الكلمة موجزة لأن احنا معانا أصول ربنا يفتح عليه ويزيد والشيخ محمود عايزينه يمتعنا. معلش يا شيخ عبد الفتاح احنا هنختلف شوية. كلمة موجزة من الشيخ عبد الغني وبرضه بنتمتع بشوية قرآن من الشيخ محمود قبل الابتهالات إن شاء الله. اتفضل يا شيخ عبد الغني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرة، وإليه المرجع وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الموحدين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين الذي بعثه ربه سبحانه وتعالى رحمة مهداة للعالمين. فالرحمة المهداة جاء مبشرا، ولأفضل الأديان قامت أنذرا، ولأفضل الأخلاق جاء مكملا، يدعو لأحسنها ويمر المنكرا. صلى عليه الله في ملكوته ما قام عمل بالصلاة وكبرا إلا صلى على النبي وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلام دائمين متلازمين عليك يا سيدي يا رسول الله في يوم مولدك الذي أنار القلوب به. أما بعد أيها الأخوة المسلمون عباد الله، إذا كنا نجرب النبي ونحتفل به في يوم مولده فلا عجب لأن الذي كرمه قبلنا هو الله. فالذي كرم النبي
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم صدقت يا سيدي رسول الله وأعظم ما قلت إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق بهذه الكلمات الجميلة وبهذا الأسلوب الرقيق استعرض لنا فضيلة الشيخ الغزالي لون من ألوان رسول الله صلى الله عليه وسلم والاحتفال به مع بعض الابتهالات الدينية فضيلة الشيخ محمود سعيد فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الصلاة والسلام اللهم صل عليه. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام اللهم صل عليه.